وفت هاي التعليق حقها حاشتري لك إياها. شو والله يلا. ها 60. خطأ. فرحت. صار 49، ما حتاخذها. مرحبا، كيفكم؟ اليوم رح يكون عن تحدي اي شيء بنخمن سعره حنشتريه، وفكرة الفيديو حتكون عن يعني انا بعطي شيء لتالين واذا خمنت سعره حتاخده، اذا ما خمنته ما حتاخده. ويلا نبلش. لتالين. تالين. okay، فهلا انا حاشتري لتالين هذا التكس. okay ونشوف كم سعره. okay وين سعره؟ بس سعره مو مكتوب. تعالي روحي الشاشة. okay حغير على شيء ثاني. okay صح. وراح اجيب لها تالين الدوريتوس وسعره 7.5. ويلا نشوف تالين اذا رح تعرف سعره او لا. تالين هلا لازم تتوقع كم السعر، توقعي السعر. 6. لا خسرت. السعر 8. 7. 7.5، وتالين خسرت وما جابت. جبت مصاصة و شو اجيب؟ okay حجيب بيبسي، وجبت مارشميلو، وحجيب لها لتالين ستاربكس. هلا كمان جبت بوب كورن، واخر شيء حجيبه النودلز. جيب نوتيلا، حجيب نوتيلا. okay جبت نوتيلا. كل الاشياء حخلي تالين تخمن اسعارهم. هلا نروح على هلا حجيب النودلز الكوري الحار، وكمان حجيب لها لتالين اندومي بنكهة الخضار. ويلا هلا نخلي تالين تخمن سعر الاغراض. وكمان حجيب هدول الاعواد بالاوريو وبس. يلا فجبت الاشياء هدول، حنخلي تالين تخمن اسعار. يلا بسرعة بسرعة هون. okay فاول شيء بدي اياكي تخمني سعره اللي هو هدول الاعواد. مو مكتوب. يلا اتوقع يلا 3. فتالين حتاخده. ايش اللي بعده؟ الاندومي الكوري الحار. ما بصير تعرفي السعر. 7.5. 7.5. 10 10. ايش دخل 10؟ سعره 28. لا تالين ما اخذته ولا حتعرف، كنت متوقع ما حتعرف. okay نجيب نوتيلا. اتوقع 27. خطأ، السعر 32. لا هذا الأكبر حجم، الأصغر منه اللي هو بيكون 27. تالين ما عرفته. yes. هلا المفروض كنت اختار اشياء انا ما قنعت بها. okay يلا هلا بوب كورن. اتوقع 8. أنا كنت حتعرف لأنه دائما مشتري. ممكن يعني. okay okay سخيف كثير، أكيد حتعرف. يلا اندومي. يلا عرفتهم. خذي. هلا اخذت 3 اشياء. okay مارشميلو. ان شاء الله تعرفوا مشان اكلوا معاكم. يلا هيك حكم. يلا يلا خلص. السعر ب10. 16. ليش ما جبتي هذا؟ انا حجبه. هلا حجيب لك ال Cheetos. اتوقع لا لا 7 ولا 7 ولا هالشهر ما عرفته، هذا الحجم الأكبر وما عرفته. ليش هيك؟ لا خلي ما حتاخذيه. ايه. okay، شيء كثير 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 بتحبيه، ستاربكس. ستاربكس حقه ب 20 30. خلطة السعر 12 ونص. ما نروح تعرفي. اشوف اشوف. okay، بيبسي سهل، سعر كثير. 3. 3.5 نعطيها إياه؟ طيب عادي عادي، بس يلا على خلص. ونص. okay. شوف guys. هولي كيتي، يلا اتوقع. يلا. ما بدي. okay، مو مكتوب عليها اصلا سعر. يلا. السعر هو 29. yeah 27 27 27. خطأ خطأ، 25. واثقة. okay هلا تعالي معي شو كم. okay خلصوا الاغراض وتالي جابت منهم بس 4 اشياء. شو جبتي؟ okay حنرجع البيت ونفرجيكم شو تالي جابت. وهلا صار دوري، وهلا صار دوري وتالي حتاخذ العرباي. okay حطوا لي هون. okay لو هون، يلا حطي لي هون اشياء انا حخمن ساعتها. يلا خذي من هون. okay شو جيب لك؟ اتوقع بجيب هذا، رح اجيب الفلاك لغنى ويارا ما تعرفون. وكمان هلا بجيب لغنى اندومي بس ما تعرفها، مو موجود السعر. okay بجيب شيء، بجيب هلا اندومي في البيت. okay هلا صار بس هدول اشياء غنى. لا مش هدول. okay يلا شو بجيب؟ هلا رح اجيب هاي لغنى هي اكبر. هلا انا رح اجيب لغنى بدها عصير بالبرتقال عشان. وكمان بجيب هذا رح اجيب لغنى انجلز. وبجيب فستق. هلا انا جبت لغنى فستق، بس يا ريت ما تعرف. تعالي تعالي تعالي، شوفي اذا عرفت هاي تعالي حقها حاشتري لك والله. يلا. ها 60. خطأ، فرحت. سعرها 49، ما حتاخذها. بدي. يلا bye bye تالي. انت ما بتاخذيها. okay هلا هذا أقول لا لا بس ثاني. هذا معكرونة. okay هلا خلصنا الاغراض وما نروح عند غنى. sorry يلا غنى غنى وينك؟ خلصتوا؟ ضليت 3 ساعات. يلا. اول شيء شو بدي من معكرونة؟ لا تشوف الساعات. ما في عليها السعر. يلا. كمان هذا كم؟ هذا 7 6 هيك شيء. غلط. لا. السعر هو 8. اشتريته مليون مرة. يعني كل ما بتيجي على الدكان ولا مول لازم تشتري من هذه الشيبس. بس انا بشتريها يعني. يلا يلا شيل. ليش انا ما بحب الفستق اصلا؟ انا بحبه. 30 25 غلط. 25. انت بتحكي كثير. 30 25 انا بحكي 25. يلا 25. غلط. السعر هو كم؟ 20. اصلا ما بحبه. انا بحبه. okay، شو الشيء اللي بعده؟ شو اللي بعده؟ لا تشوفي هذا انا بحبه. عصير. لازم اجيبه لانه لحد الان ولا جبت ولا شيء. عصير 10 10. غلط. السعر هو 10. حجيبه. yes. بشرب معاك عادي. okay يلا. اللي بعده انا عندي اندومي. okay هي بعدها السعر درهمين. صح. okay يلا. انا مرة شفت ابدا يلا. يعني ابدا المعكرونة انا بحبها. شو بدي من المعكرونة؟ انا بس كده، انا بس بجيب الاشياء اللي انا بحبها. انا شو بدي من المعكرونة؟ ما دخلت انا بحبها. اتوقع اي سعر؟ السعر هو 30. 40 ماي. وليش مع. okay هلا الشيء اللي بعده الاشياء خلصت ولا شو؟ البيبسي. okay لا نفس الشيء. جبتي جبتي لي. لا هي عربانة. okay في لا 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 تشوفي لا تشوفي. okay يلا كليك. بتوقع بدرهمين. درهمين. yes. هذا ثاني شيء بجيبه صح؟ اخر شيء. okay ليش ما جبتي لي كمان اشياء؟ كم شيء؟ وبس حكى فيديو اليوم. إذا حبيتوا واستمتعتوا فيه لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe و comment وتفعلوا جرس التنبيه مشان يوصلكم كل جديد. و bye. بحبكم يا أغلى ناس.